بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. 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 فلا تجعلوا لله أندادا. فلا تجعلوا لله أندادا. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب وإن كنتم في ريب وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا مما نزلنا على عبدنا مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله فأتوا بسورة من مثله فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله وادعوا شهداءكم من دون الله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا فإن لم تفعلوا فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا ولن تفعلوا ولن تفعلوا
فاتقوا النار فاتقوا النار فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة التي وقودها الناس والحجارة التي وقودها الناس والحجارة